اهلا بحضراتكم مرة تانية. في الفيديوهات اللي فاتت احنا اتعرفنا مع بعض على الصراع الانجليزي الاسباني، وشفنا ازاي انجلترا بدأت تتحدى اسبانيا سياسيا وبحريا. النهارده ان شاء الله هنكمل كلامنا علشان نتعرف على ازاي اندلعت الحرب ما بين الدولتين، وعلشان نتعرف على الارمادا الاسبانية. خليكم معانا. زي ما قلنا قبل كده، البروتستانتية بتنتشر بشكل كبير جدا في منطقة الأراضي المنخفضة الهولندية، أو المنطقة المعروفة باسم ال17 مقاطعة، والمنطقة دي اللي كانت خاضعة لحكم فيليب الثاني. انتشار البروتستانتية بيكون أكتر في ال7 مقاطعات الشمالية منه في ال10 مقاطعات الجنوبية، ولكن على أي حال انتشار البروتستانتية بيبدأ يسبب مشاكل وحساسيات، خصوصا مع وجود حاكم كاثوليكي زي فيليب على العرش. ولكن بالإضافة للمشاكل اللي بيسببها انتشار البروتستانتية في هولندا، بيكون عندنا مشكلتين كبار بيواجههم الهولنديين تجاه حكم فيليب. المشكلة الأولى كانت متعلقة بسياسات فيليب والحروب بتاعته، لأنه الحروب دي أثرت بالسلب على التبادل التجاري ما بين هولندا وما بين باقي دول العالم، وعلى رأسها فرنسا المجاورة ليها. المشكلة الثانية هي المتعلقة بسياسات فيليب في مجال الضرائب. فيليب علشان يقدر يمول الحروب بتاعته كان بيفرض ضرائب مرتفعة على الهولنديين، وبالتالي بدأ النشاط الاقتصادي لهولندا يتدهور، لأنه من ناحية في حروب شغالة بتمنع التبادل التجاري وبتقلل دخلهم، ومن ناحية تانية بيفرض عليهم ضرائب أعلى، وبالتالي الدخل القليل ده بيقل أكتر بسبب الضرائب المرتفعة. كل العوامل دي مجتمعة بتؤدي في النهاية لاندلاع ثورة ضد حكم فيليب الثاني في ال7 مقاطعات الشمالية سنة 1566. 7 مقاطعات الشمالية دي اللي هي هتتحول فيما بعد للجمهورية الهولندية، بينما ال10 مقاطعات الجنوبية هي اللي هتتحول فيما بعد لبلجيكا ولوكسمبورغ. ولكن عموما أعمال شغب وعنف بتبدأ تندلع ما بين أنصار البروتستانتية وما بين الكاثوليك. أعمال الشغب دي بتبدأ سنة 1566 لما مجموعة من البروتستانت بيقوموا بتحطيم الأيقونات والتماثيل الدينية الموجودة في الكنائس. وهنا رد فعل فيليب اللي كان متوقع جدا هو ان هو بيبعت جيش ضخم علشان يسيطر على اعمال العنف دي ويمنعها، وعلشان يحجم من انتشار البروتستانتية في هولندا، او يقضي على انتشار البروتستانتية فيها تماما لو قدر. ولكن المشكلة هنا كانت انه الجيش اللي فيليب بيبعته علشان يسيطر على اعمال العنف دي كان جيش اسباني، والقائد بتاعه كان نبيل اسباني، وده شيء بيستفز الهولنديين جدا سواء كانوا بروتستانت او كاثوليك، لانه هولندا او الاراضي المنخفضة او ال17 مقاطعة دول ليسوا تابعين لاسبانيا. ايوه، حاكم اسبانيا او ملك اسبانيا اللي هو فيليب الثاني يبقى هو نفسه حاكم ال17 مقاطعة دول، ولكن ده مش معناه انه هولندا او ال17 مقاطعة بقوا جزء من اسبانيا او بقوا تابعين ليها. اللي حصل هنا هو اتحاد شخصي. الاتحاد الشخصي يعني ملك واحد بيحكم دولتين او اكتر. هنا كل دولة من الدول دي بتحتفظ بكيانها المستقل اقتصاديا واداريا وعسكريا وسياسيا. طبعا بحكم كون ان ليهم حاكم واحد ده بيبقى معناه ان في نوع من التنسيق والتحالف ما بينهم، مش هيحاربوا بعض والحاكم بتاعهم هو نفس الشخص. ولكن في النهاية ده ما بيكونش معناه اندماج الدولتين دول في بعض، ما بيكونش معناه انه الاراضي المنخفضة الهولندية بقت ارض تابعة لاسبانيا. اللي بيحصل هنا هو انه الهولنديين بيخافوا على استقلالهم، بيخافوا من ان الكيان بتاع دولتهم ده ينمحي ويتم اعتبارها جزء من اسبانيا. وبالإضافة لكده اللي بيزيد الطين بلة هو إنه قائد الجيش الأسباني بيتخذ قرار أهوج بإن هو يعدم 2 من كبار النبلاء الهولنديين. سبب إعدامهم هو إنهم لم يبدوا العداء الكافي للبروتستانت. يعني المشكلة هنا إن الاثنين اللي تم إعدامهم دول مش بس من كبار النبلاء، ولكنهم كانوا كاثوليك وكانوا موالين لفيليب الثاني. بيتم إعدامهم فقط لمجرد إن هم لم يعادوا البروتستانت بما فيه الكفاية. طبعا خطوة غشيمة زي دي بتفقد فيليب وبتفقد الأسبان أي تعاطف داخل هولندا، سواء من الكاثوليك أو من البروتستانت. ولكن في النهاية القوة بتحكم، ولو على الأقل بشكل مؤقت. في الفترة من 1566 لحد 1572 بينجح فيليب الثاني والقوات التابعة له في قمع أي أصوات معارضة ضده داخل الأراضي المنخفضة الهولندية. في ال17 مقاطعة ما بيكونش فيه أي حد يجرؤ على إن هو يتحدى سلطة فيليب. أي حد بيتحدى سلطته كان بيتم قتله أو كان بيضطر يهرب خارج البلاد. هنا الثوار الهولنديين دول بيحاولوا يلجأوا لقوة أجنبية علشان تساعدهم ضد فيليب،
وبيفكروا ان هم يلجأوا للملكة إليزابيث باعتبار ان هي كمان بروتستانتية وان هي كمان عندها مشاعر من العداء تجاه اسبانيا، فايه رأيك تساعدينا علشان نتحالف ضد فيليب؟ ولكن هنا الملكة إليزابيث بتكون في المرحلة دي غير راغبة في مواجهة اسبانيا، لا لسه القوة الإنجليزية ضعيفة وما نقدرش نتحدى الاسبان بشكل واضح، علشان كده بتتجنب ان هي تدعم الثوار دول بشكل علني تحت اي ظروف، وبتضطر تحت ضغط فيليب الثاني ان هي تصدر اوامرها بطرد السفن التابعة ليهم من الموانئ الإنجليزية سنة 1572. ولكن السفن اللي بتنطرد من الموانئ الإنجليزية دي لما بتلاقي ان خلاص ما بقالهاش مأوى تاني تروحوا، بيقرروا ان هم في النهاية هيهاجموا هولندا مرة تانية، هيحاولوا ينتزعوا معقل ليهم من يد فيليب. وبالفعل السفن الهولندية دي بتهاجم بعض المدن الهولندية وبتنجح في السيطرة عليها، ومن هناك مجرد ما بقى فيه معقل تحت سيطرة الثوار دول بيبدأوا منه يوسعوا من سلطتهم ومن نطاق نفوذهم ضد حكم فيليب. المعارك ما بينهم وما بين فيليب والصراع ده بيستمر لفترة طويلة على مدار حوالي 10 سنين، بيبدأوا يتوسعوا ببطء لحد ما في النهاية بحلول سنة 1581 السبع مقاطعات الشمالية بيكونوا نجحوا بشكل فعلي في تحقيق استقلال فعلي مش رسمي، يعني لحد الوقت ده ما كانش حد معترف باستقلالهم، ولكن في النهاية هم على أرض الواقع كانوا قدروا بالفعل ينفصلوا تماما عن سلطة فيليب وما يكونش فيه أي وجود للقوات الأسبانية داخل السبع مقاطعات التابعة ليهم. في الفترة دي الملكة إليزابيث كانت بتدعمهم ولكن بشكل غير رسمي وغير معلن، دعم سري كله تجنبا لأي مواجهة مباشرة مع الأسبان. ولكن سنة 1584 و 1585 بيبدأ يحصل تغير في موازين القوى على الأرض، الأوضاع بتتبدل بشكل كبير جدا، والتغير ده كان بيهدد الثورة الهولندية بالفشل. اللي بيحصل في المرحلة دي إن واحد من أبرز قادة الثورة الهولندية بيموت، وبالإضافة لكده بيكون واضح إنه فرنسا قررت تتحالف مع فيليب ضد الثوار الهولنديين. طبعا تحالف زي ده كان هيدعم صفوف الأسبان بشدة، وكان هيسمح لفيليب بالقضاء فعليا على الثورة الهولندية وإعادة توحيد ال17 مقاطعة دول تحت حكمه. وهنا الملكة إليزابيث بتلاقي نفسها قدام خيار مباشر، لازم تختار حاجة من اتنين، يا إما تدعم الثوار الهولنديين دول بشكل واضح وصريح، يا إما تترك فيليب يقضي عليهم. مفيش حل تالت، ما عادش ينفع موضوع ان احنا نساعدهم من تحت لتحت. ولكن 1584 و 1585 كانت الأوضاع في إنجلترا نفسها اتغيرت. في المرحلة دي كان خلاص سير فرانسيس دريك قدر يتم رحلته للدوران حول الأرض، وكان رجع لإنجلترا، وكانت الملكة إليزابيث ضمته في خدمة الأسطول الإنجليزي بشكل رسمي. في المرحلة دي كان الأسطول الإنجليزي بدأ يتطور وبقى عنده المقدرة إن هو يفكر في منافسة أسبانيا، وعلشان كده الملكة إليزابيث لما بتبدأ توازن ما بين الاختيارين دول بتلاقي إنه لا، الوقت ده وقت مناسب نبدأ فيه فعلا نتحدى الأسبان، خلينا نجرب كده هنوصل لإيه معاهم. وعلشان كده الملكة إليزابيث بتقرر إن هي هتدعم الثوار الهولنديين بشكل واضح ومباشر. وبالفعل سنة 1585 الملكة إليزابيث بتوقع اتفاقية مع الثوار الهولنديين اسمها اتفاقية نانساتش. في الاتفاقية دي الملكة بتتعهد بتوفير الدعم للثوار الهولنديين ضد حكم فيليب. وبالفعل بعد توقيع المعاهدة الملكة بتجهز حملة إنجليزية وبتبعت الحملة دي لهولندا علشان تساعد الثوار. وهنا توقيع المعاهدة وبعد كده الحملة اللي تلتها كانت هي القشة التي قصمت ظهر البعير. فيليب في المرحلة دي ما كانش عنده أدنى استعداد للتسامح، لا لحد كده وكفاية. الحملة دي والمعاهدة دي هي بداية الحرب ما بين إنجلترا وما بين أسبانيا. القرصنة الإنجليزية حطمت المصالح الأسبانية بشدة، ورغم كده فيليب كان بيسكت وكان بيفوت الموضوع، ولكن لحد ان هم يدعموا الثوار ضده او المتمردين ضده داخل ممتلكاته، لا هو ما عندوش ادنى استعداد للتسامح معاهم، وعلشان كده بيبدأ يجهز الاسطول بتاعه علشان يهاجم انجلترا. ولكن في المرحلة دي ما كانش الاسطول بتاعه هو فقط الاسطول الاسباني، كان في اسطول تاني ضخم جدا انضم للقوة البحرية بتاعت فيليب. الاسطول ده اللي هو الاسطول البرتغالي. طيب ايه بقى قصة البرتغال دي كمان؟ سنة 1578 كان في صراع على الحكم داخل الدولة السعدية اللي كانت بتحكم المغرب. الصراع ده كان ما بين الملك محمد المتوكل وعمه أبو مروان عبد الملك. في محاولة منه لحسم الصراع أبو مروان عبد الملك بيقرر إن هو يستنجد بالعثمانيين، بيروح يتفاوض مع العثمانيين علشان يتحالفوا معاه ويبعتوا معاه جنود يساعدوه في الانتصار على محمد المتوكل. العثمانيين هنا طبعا ما بيصدقوا،
دي فرصة ممتازة، احنا لازم نساعد الراجل ده، مادام هو اللي جالنا وطلب مساعدتنا، دي فرصة علشان نقدر نحصل على بعض النفوذ في المغرب. العثمانيين كانوا منتظرين فرصة زي دي بقالهم حوالي 20 سنة من يوم ما خسروا في معركة وادي اللبن اللي منعتهم من دخول المغرب. هنا بيلاقوا ان دي فرصة كويسة علشان نقدر يا اما نضم المغرب لسيادتنا، او حتى لو مش هنقدر نضمها لسيادتنا فهي فرصة كويسة لكسب النفوذ في المغرب. وعلشان كده العثمانيين بيقرروا ارسال 5000 جندي تابعين ليهم من إيالة الجزائر مع ابو مروان عبد الملك. وبفضل الدعم العثماني القوي ابو مروان عبد الملك بيقدر يحقق انتصارات قوية، وبيقدر يفرض سيادته على اغلب مناطق الدولة السعدية، اغلب المناطق اللي كانت خاضعة لسيطرة محمد المتوكل. هنا محمد المتوكل لما بيلاقي نفسه اتهزم وانه خلاص ما عادش عنده امل كبير في الانتصار، بيقرر ان هو كمان يستعين بقوة خارجية، وبيقرر ان هو يتجه الى اعداء العثمانيين التقليديين اللي هم اسبانيا والبرتغال. بيجري يا جماعة الحقوا، العثمانيين اعدائكم خلاص هيسيطروا على الدولة السعدية وهيحكموا المغرب، وبكده هيقدروا يحطموا مصالحكم في المنطقة، لازم تيجوا تساعدوني علشان اطرد العثمانيين من المغرب. هنا ملك البرتغال الملك سباستيان الأول بيلاقي إن دي فرصة كويسة، أنا أتدخل وساعد الراجل ده واطرد العثمانيين. من ناحية هيبقى عندي مكسب معنوي ضخم جدا في وسط ملوك أوروبا، أنا انتصرت على العثمانيين في حرب مقدسة. ومن ناحية تانية هسيطر على سواحل المغرب، هيبقى هو ده الاتفاق، أنا ساعدك في إن أنت تسترجع حكمك مرة تانية، ولكن حكمك ده يبقى قاصر على المناطق الداخلية من المغرب، بينما السواحل دي بقى تلزمنا احنا. السواحل المغربية كانت مهمة جدا جدا بالنسبة للبرتغال. وبالفعل الملك سباستيان الأول بيجي ومعاه محمد المتوكل ومعاه جيش ضخم من البرتغال في مواجهة أبو مروان عبد الملك ومعاه قوات العثمانيين اللي بتدعمه. وبتدور ما بين الأطراف دي معركة ضخمة جدا اسمها معركة وادي المخازن أو معركة القصر الكبير. المعركة دي بتحصل يوم 4 أغسطس سنة 1578. المعركة دي بتكون معركة طاحنة لدرجة أنه بيموت فيها أبو مروان عبد الملك، وبيموت فيها محمد المتوكل، وبيموت فيها سيباستيان الأول ملك البرتغال. الثلاث ملوك بيموتوا في المعركة دي، وعلشان كده أحيانا المعركة دي بتعرف في التاريخ باسم معركة الملوك الثلاثة. بالنسبة للدولة السعدية فالمعركة دي كان ليها تأثير إيجابي مش سلبي. وفاة الاثنين اللي كانوا بيتصارعوا على الحكم بيخلي الحكم ينتقل بشكل سلس بعد كده إلى السلطان أحمد المنصور، وده اللي بيكون عهده هو العهد الذهبي للدولة السعدية. بينما على الجانب الآخر بالنسبة للبرتغال المعركة دي بتكون نتائجها كارثية. الفكرة إنه الهزيمة العسكرية اللي تلقتها البرتغال في المعركة دي كانت هزيمة قاسية، ولكن ده ما كانش أسوأ نتيجة حصلت في المعركة دي. النتيجة الأسوأ والأكثر تأثيرا على البرتغال كانت وفاة الملك سباستيان الأول. اللي حصل هنا هو إنه الملك سباستيان الأول بيموت في المعركة بدون ما يتزوج وبدون ما ينجب وريث. الملك بيموت من غير ما يكون عنده وريث للعرش، وهنا بعد وفاته العرش البرتغالي بينتقل إلى عمه هنريك الأول. المشكلة هنا إنه هنريك الأول كان راجل عجوز وكان أسقف في الكنيسة الكاثوليكية، وبحكم كونه أسقف في الكنيسة ما كانش متجوز ولا عنده أبناء، وبالتالي الأسرة المالكة في البرتغال كانت وصلت لنهايتها. الملك هنريك الأول بيموت سنة 1580 اللي هو تقريبا بعد سنتين من معركة وادي المخازن، وبوفاته بتكون البرتغال بتواجه معضلة. العرش ده هينتقل لمين بعد انتهاء الأسرة المالكة؟ هنا بيتم التوافق على انه عرش البرتغال هينتقل لفيليب الثاني. فيليب بيقول لهم سيباستيان الاول اللي مات ده يبقى ابن اختي، فيعني انا اولى واحد بالعرش ده. وطبعا مع القوة الهائلة اللي بيتمتع بها فيليب الثاني في اوروبا وفي العالم الكاثوليكي خلاص بيكون الامور سهلة، مش مشكلة يحكم البرتغال بالمرة. وعلشان كده بينتقل التاج البرتغالي له سنة 1580، وبكده بيكون في اتحاد شخصي حصل ما بين اسبانيا والبرتغال. تفضل برضو كل دولة منهم مستقلة عن الأخرى سياسيا وإداريا واقتصاديا، ولكن في النهاية الحاكم بتاعهم واحد، وبالتالي بقى فيه تحالف وتنسيق في كل المستويات ما بين أسبانيا وما بين البرتغال. طبعا هزيمة البرتغال في وادي المخازن بتأثر عليها بشكل أو بآخر، بتضعف قوتها، ولكن في النهاية البرتغال كانت لا تزال قوة يحسب لها حساب، خصوصا في المجال البحري. الأسطول البرتغالي كان لا يزال أسطول قوي جدا.
اللي بيأثر بس على البرتغال في المرحلة دي فعليا بيكون انه السلطة في البرتغال بتنتقل لحاكم زي فيليب، اللي هو بالنسبة له المصالح البرتغالية ليست أولوية، بالنسبة له الأولوية القصوى للمصالح الأسبانية، لكن أي مملكة تانية هو بيحكمها ما كانتش بتتمتع عنده بنفس الأولوية دي. إنما على أي حال حصل الاتحاد ما بين الدولتين، ما بين أسبانيا وما بين البرتغال، والقوة البحرية بتاعة الدولتين دول بقت تحت سيطرة فيليب. الكلام ده حصل سنة 1580 قبل ما تندلع الحرب ما بين فيليب وما بين انجلترا ب5 سنين. وعلشان كده لما بتبدأ نذر الحرب دي تتصاعد وفي النهاية خلاص إليزابيث بتوقع الاتفاقية مع الهولنديين، هنا فيليب بيقول طيب انت اللي جبتيه لنفسك بقى، تحملي غضبة الأسطول البرتغالي والأسطول الأسباني مع بعض. الأرمادة الأسبانية بتبدأ تجهز نفسها للتحرك. الحرب بتندلع ما بين انجلترا وما بين اسبانيا سنة 1585. الحرب دي اللي هي بتكون عبارة عن سلسلة من الصراعات والاشتباكات ما بين البحرية الانجليزية والبحرية الاسبانية. في بدايات الحرب اسبانيا بتقرر ان هي هتحتجز مجموعة من السفن الانجليزية داخل الموانئ بتاعتها كعقاب لانجلترا على تحالفها مع الهولنديين. وهنا الانجليز بيقرروا ان هم هيردوا الضربة لاسبانيا، ولكن هيردوها في مكان مختلف. الانجليز بيختاروا مسرح يوجع اسبانيا اكتر، وبيقرروا ان هم ينقلوا الصراع ده للعالم الجديد في محاولة لإضعاف النفوذ الأسباني هناك. إنجلترا بتبعت حملة بحرية لمنطقة شمال أمريكا الشمالية، لسواحل منطقة نيوفاوندلاند وسواحل كندا الحالية. الحملة الإنجليزية بيكون هدفها إن هي تصطاد أي سفينة أسبانية أو برتغالية في المنطقة دي، بحيث إن هي ترسخ السيادة الإنجليزية عليها وتقطع رجل أي سفينة أسبانية أو برتغالية من إن هي تبحر في المنطقة دي. وبالفعل الحملة الإنجليزية بتقدر تحقق أهدافها. الحملة الإنجليزية دي بتكون مكونة من 10 سفن، لكنها بتنجح في أسر وإغراق أكتر من 20 سفينة أسبانية وبرتغالية. النجاح اللي بتحققه الحملة دي بيؤدي في النهاية لأنه أسبانيا والبرتغال يمنعوا السفن بتاعتهم من الإبحار في المناطق دي، لأنهم طبعا مش هيقدروا يوفروا الحماية الكافية لكل سفينة في كل مكان في المحيط، وعلشان كده بيقرروا إن هم يسحبوا السفن بتاعتهم من المناطق دي ويمنعوها من الإبحار فيها، وده بيرسخ السيادة الإنجليزية على المناطق دي على أرض الواقع. نجاح الإنجليز في الحملة دي بيشجعهم على إرسال حملة جديدة، ولكن المرة دي طموحات الإنجليز كانت أعلى بكتير. الإنجليز في الحملة الجديدة دي بيقرروا إن هم يرسلوا حملة لقلب مناطق النفوذ الأسباني في العالم الجديد. مش بس كده، لكنهم بيقرروا إن الحملة دي يكون الهدف بتاعها مختلف. الحملة بتاعت الإنجليز المرة دي ما بيكونش الهدف بتاعها إن هم يهاجموا مجموعة من سفن الصيد الأسبانية اللي بتبحر في مناطق نائية، ولكن بيكون إنهم هيهاجموا جزيرة هسبانيولا، أقدم وأول مركز للتواجد الأسباني في العالم الجديد. الحملة دي بتبحر بقيادة سير فرانسيس دريك، والحملة بتكون مكونة من أكتر من 20 سفينة وأكتر من 2000 جندي. الحملة دي بتوصل لجزيرة هسبانيولا وبتقرر ان هي تهاجم مدينة سانتو دومينيغو اللي هي كانت مركز رئيسي للوجود الاسباني في المنطقة دي. الهجوم على المدينة بيحصل يوم 1 يناير سنة 1586. وبسبب عامل المفاجأة وبسبب ان الاسبان ما كانوش متخيلين ان في حد ممكن يهاجمهم في العالم الجديد بقوة عسكرية متكافئة مع القوة بتاعتهم، الانجليز بيقدروا يحققوا انتصار ضخم جدا. بيقدروا يسيطروا على مدينة سانتو دومينيغو لمدة شهر، وبينجحوا في نهب المدينة، وبينجحوا كمان في إغراق حوالي 20 سفينة أسبانية. ولكن الأهم من كل ده هو إنه الإنجليز بينجحوا هنا في تغيير قواعد اللعبة. الأسبان سيطروا على مساحات شاسعة من العالم بفضل التكنولوجيا العسكرية المتفوقة اللي كانت موجودة معاهم. كانوا بيقدروا يحكموا مساحات شاسعة بأعداد قليلة جدا من الجنود، معتمدين على فارق التكنولوجيا ما بينهم وما بين المناطق اللي هم بيسيطروا عليها دي. ولكن ايه اللي هيحصل لو الاسبان واجهوا تكنولوجيا عسكرية مكافئة للتكنولوجيا بتاعتهم؟ اللي هيحصل في الحالة دي هو انه الاسبان مش هيقدروا يسيطروا على المساحات الشاسعة دي. مستحيل الاسبان كانوا ينجحوا في تأمين كل المساحات الشاسعة دي بالاعداد القليلة دي من الجنود. مع تضرر المصالح الاسبانية بشدة في العالم الجديد، بيبدأ الاسبان يشوفوا انه مش هينفع نفضل نجري ورا الانجليز من مكان لمكان، مش هينفع نبقى قاعدين مستنيين الضربة الانجليزية القادمة جاية فين علشان نتصدى ليها ونأمن نفسنا في المنطقة دي. الحل ده مستحيل من الناحية العملية. الاستراتيجية الأكثر فاعلية في حالة زي دي هو إنه ما دام كل التوترات دي جاية من السفن الإنجليزية، يبقى الأكثر منطقية إن إحنا نوجه ضربة واحدة قوية ومركزة للمنبع.
المشكله دي جايه من انجلترا، خلاص احنا نجمع الاساطيل بتاعتنا ونهاجم انجلترا نفسها. لما ننجح في احتلال انجلترا هنقدر نسيطر على منبع التوترات دي ونقدر نوجه سياستها لصالحنا. وعلشان كده الاسبان بيقرروا انه خلاص احنا هنبطل نحاول نتصدى للانجليز في اطراف العالم، وهنجمع الاسطول بتاعنا ونهاجم انجلترا. طبعا تجميع اسطول ضخم زي الاسطول الاسباني والبرتغالي اللي كانوا بيغطوا مساحات شاسعه من العالم بياخد وقت طويل، لانه كان فيه سفن ممكن تسافر سنه او اكتر علشان بس توصل لقواعدها في اسبانيا او في البرتغال. ولكن الاسبان بيقولوا مش مشكله، خلينا نصبر لحد ما نقدر نجمع قوه كافيه تمكننا من ضرب انجلترا ضربه واحده الى الابد. لما الاخبار بتوصل انجلترا عن انه السفن الاسبانيه بيتم تجميعها داخل الموانئ الاسبانيه علشان تنطلق من هناك لمهاجمه انجلترا بعد كده، الانجليز بيقرروا ان هم هياخدوا زمام المبادره. بيقولوا احنا مش هنقعد في بلدنا ساكتين لحد ما يجي الاسبان يهاجمونا داخل بلدنا، لا احنا هنروح نهاجمهم قبل ما تتجمع قوتهم بالشكل الكافي لمهاجمتنا. خطوه زي دي كانت خطوه جريئه جدا لدرجه انه تقريبا ما كانش في حد في العالم متوقعها. مفيش حد متخيل انه الانجليز هتبلغ بيهم الجرأة ان هم يروحوا يهاجموا الاسطول الحربي الاسباني داخل المياه الاسبانية. اقوى اسطول حربي في العالم مفيش حد هيجرؤ ان هو يروح يهاجمه في عقر داره، ولكن الانجليز بيعملوها. الانجليز سنة 1587 بيجردوا حملة بقيادة سير فرانسيس دريك. فرانسيس دريك اللي كان اتحول لبطل شعبي في انجلترا في الوقت ده. بيدوا له حمله وبيقولوا له انت تطلع على الموانئ الاسبانيه علشان تهاجم السفن الاسبانيه الموجوده هناك. وبالفعل سير فرانسيس دريك بياخد السفن بتاعته وبيهاجم بيها السفن الاسبانيه اللي كانت متجمعه في ميناء قادس. السفن دي كان عددها كبير جدا وما كانتش منتظره ابدا الهجوم بتاع سير فرانسيس دريك عليها، وعلشان كده الراجل بيقدر يستغل عامل المفاجاه الساحق ده وبيحطم اكتر من 27 سفينه اسبانيه كبيره واكتر من 100 سفينه او قارب صغيرين. طبعا انتصار ضخم زي ده ما بيكونش اي حد متخيله. هو حصل ازاي؟ الهجوم حصل على الاسبان داخل الموانئ الاسبانيه نفسها، وبالرغم من كده نجح. علشان النجاح الساحق ده سير فرانسيس دريك بيخرج بعد انتصاره علشان يتباهى بانه الحملة بتاعته دي كانت احراق للحية ملك اسبانيا. ولكن الامور ما كانتش بالبساطة دي. ايوه الانجليز قدروا يستغلوا عامل المفاجأة وقدروا بالفعل يحققوا انتصارات قوية وجريئة على الاسبان، ولكن ده ما كانش معناه ان هم حطموا القوة البحرية بتاعت اسبانيا او انه الانتصارات بتاعتهم دي هتضعف اسبانيا او تثنيها عن فكرة غزو انجلترا. طبعا العكس اللي بيحصل. الاسبان بيقرروا انه طيب كل اللي انتوا عملتوه هو ان انتوا اجلتوا الصراع شوية ولكن ما قدرتوش تنهوا الصراع ده. وعلشان كده فيليب بيصدر اوامره بانه جمعوا لي بقى اسطول اكبر من اللي كان هيتجمع ده، ابعتوا لموا السفن بتاعتنا من جميع انحاء العالم واستعدوا علشان احنا هنهاجم انجلترا. هنا المرة دي الاسبان بيكونوا مستعدين، احنا مش هينفع الانجليز يهاجمونا مرة تانية وياخدونا بعامل المفاجأة. وعلشان كده الاسطول الاسباني بيتجمع بالفعل. الاسطول الاسباني والبرتغالي، الارمادا الاسبانية الضخمة، دول بيتجمعوا على سواحل اسبانيا وسواحل البرتغال وبيستعدوا للانطلاق في اتجاه انجلترا بهدف غزوها. ويوم 28 مايو سنة 1588 بتتحرك اكتر من 130 سفينة حربية اسبانية وبرتغالية من ميناء لشبونة. 130 سفينة على متنهم 8000 بحار وحوالي 18000 جندي. قوة ضخمة جدا بتتحرك في اتجاه انجلترا. ولكن 18000 جندي قوة كبيرة، ولكنها قد لا تكون قوة كافية لغزو انجلترا. دول رايحين يغزو انجلترا في عقر دارها، وعلشان كده مين اللي قال ان ال 18000 جندي دول هيكونوا قوة كافية للانتصار على الانجليز؟ هنا بيكون فعلا فيليب عامل حسابه انه لا انا مش هحارب انجلترا ب 18000 جندي بس. الخطة الاساسية بتكون انه الاسطول الاسباني هينطلق في اتجاه بحر المانش وهيعبر بحر المانش علشان يوصل لهولندا، مش يوصل لانجلترا، يوصل تحديدا لل10 مقاطعات الجنوبيين في هولندا اللي كانوا لا يزالوا يدينوا بالولاء لفيليب. وهناك هينضم للسفن دي جيش تاني مكون من 30,000 جندي تابعين لفيليب، وهنا السفن تاخد الجيش ده تنقله إلى سواحل انجلترا، وبكده يكون عندهم القدرة الكافية على غزو انجلترا. طبعا هنا الخطة الانجليزية بتبقى واضحة جدا. لو الانجليز قدروا يمنعوا الاسطول الاسباني من ان هو يلتقي بال30,000 جندي الموجودين في هولندا وينقلهم للاراضي الانجليزيه، يبقى بمنتهى البساطه خطه الغزو لانجلترا فشلت.
الأسطول ده لوحده ما يقدرش يهاجم الأراضي الإنجليزية، وعلشان كده الهدف الأساسي للإنجليز ما بيكونش هزيمة الأسطول قد ما بيكون منع التقاء الأسطول ده بال30,000 جندي الموجودين في الأراضي المنخفضة. السفن الإنجليزية في المرحلة دي بيكون عددها أكبر من السفن الأسبانية والبرتغالية، ولكنها بتكون أصغر منها في الحجم وأقل في التسليح. لكن عموما كون ان هي اصغر في الحجم كان بيديلها الافضليه في مجال السرعه وفي مجال المناوره. لكن كان في نقطه خلاف تانية ما بين الاسطولين، ربما هي دي اللي هترجح في النهايه كفه اسطول على الاخر. النقطه دي اللي هي قاده كل اسطول. قائد الاسطول الاسباني في المرحله دي كان رجل ما عندوش اي خبره في مجال المعارك البحريه. اللي بيحصل انه قبل بدايه الحمله بفتره بسيطه قائد الاسطول الاسباني، وده اللي كان راجل متمرس جدا في مجال البحريه، بيموت. وهنا كان فيليب لازم يعين قائد جديد للأسطول. فيليب هنا بيختار قائد عنده خبرة عسكرية كويسة ولكنها خبرة برية، ما كانش عنده أدنى خبرة في مجال المعارك البحرية، وبيعين الراجل ده كقائد للأسطول الأسباني. بينما على الجانب الآخر الملكة إليزابيث كانت بتستعين في المرحلة دي بخدمات القراصنة وكلاب البحر بتوعها، ودول اللي كان عندهم خبرات بحرية كبيرة جدا، وأغلب الخبرات دي كانت في مجال الهجوم على السفن الأسبانية. يوم 19 يوليو سنة 1588 الأسطول الأسباني بيوصل لبدايات القنال الإنجليزي أو بدايات بحر المانش بالقرب من ميناء بليموث الإنجليزي. الميناء ده اللي كان متجمع فيه في التوقيت ده أغلبية قطع الأسطول الإنجليزي. ولكن وقت وصول الأسطول الأسباني للمنطقة كان الأسطول الإنجليزي يعتبر محاصر داخل ميناء بليموث، كان المد في غير صالحهم، والسفن الإنجليزية ما كانتش قادرة تخرج من الميناء بسهولة علشان توزع نفسها في تشكيل قتالي. في المرحلة دي الأسطول الإنجليزي كان في حالة ضعف شديد، والتصرف الأقرب للصواب في اللحظة دي كان إنه الأسطول الأسباني يستغل القوة النارية المتفوقة بتاعته، ويستغل إن هو تقريبا محاصر الأسطول الإنجليزي علشان الأسطول الإنجليزي ما يقدرش يستفيد من مزايا السرعة والمناورة بتاعته، ويوجه القوة النارية المتفوقة دي لتدمير الأسطول الإنجليزي. لو الأسبان كانوا عملوا كده كانوا ضمنوا السيطرة على القنال الإنجليزي بالكامل في المراحل التالية للحرب، وبالتالي كان هيبقى سهل جدا ان هم يروحوا هولندا يجيبوا الجنود من هناك وينقلوها لانجلترا، ما كانش هيبقى في حد يقدر يمنعهم. ولكن قائد الاسطول الاسباني بيقرر ان هو مش هيشتبك مع الاسطول الانجليزي في المرحله دي، بيقول لا، انا عندي اوامر ان انا ما اشتبكش معاهم قبل ما اجيب الجنود وانقلهم للسواحل الانجليزيه، وانا هلتزم بالاوامر بتاعتي دي. وعلشان كده بيضيع على نفسه فرصه ذهبيه كان ممكن تحسم الحرب دي لصالح اسبانيا. الاشتباكات بتبدا ما بين الاسطول الانجليزي والاسطول الاسباني يوم 20 يوليو سنه 1588، وبتستمر على مدار الايام اللي بعدها. في بداية الاشتباكات دي السفن الإنجليزية بتقدر تستفيد جدا من سرعتها وقدرتها العالية على المناورة مقارنة بالسفن الأسبانية، وبتبدأ تشتبك معاهم من بعيد بحيث أن السفن الأسبانية ما تقدرش تحطم السفن الإنجليزية وتستفيد من فارق القوة النارية المتفوقة بتاعتها. ولكن عموما الاشتباكات في الأيام الأولى ما بتكونش حاسمة، الاشتباكات بتستمر على مدار الأيام اللي بعدها، خصوصا وإنه الأسطول الأسباني ما كانش مهتم بالاشتباك مع الإنجليز قد ما كان مهتم بإنه هو يوصل لسواحل هولندا علشان يقدر ينقل الجيوش اللي كانت موجودة هناك. وعلشان كده الأسطول الأسباني بيحاول قدر الإمكان إن هو يوصل لمنطقة جنوب هولندا، المنطقة اللي المفترض يلتقي فيها بالجيش اللي تابع لفيليب علشان ينقله لإنجلترا. وطبعا هنا الإنجليز وحلفائهم الهولنديين بيحاولوا بمنتهى القوة إن هم يمنعوا اللقاء ده. المحاولات بتاعت الإنجليز والهولنديين بترتكز على نقطتين. النقطة الأولى هي إنهم يقطعوا الاتصال ما بين الجيش التابع لفيليب وما بين الأسطول الأسباني، والمحاولة الثانية هي إنهم يحاولوا يفرقوا سفن الأسطول الأسباني ويبعدوها عن نقطة اللقاء. في النهاية بعد أيام من المناورات والاشتباكات الأسطول الأسباني بينجح في الرسو مقابل سواحل منطقة كاليه الفرنسية، وهنا دي بتكون أقرب نقطة هو يقدر يوصل لها علشان يلتقي بالجيش الموجود في جنوب هولندا. ولكن بينقطع الاتصال ما بين الجيش وما بين الأسطول، وما بيقدروش يعرفوا فين بالظبط المفترض يلتقوا بيهم، والجيش ده بيتأخر في الوصول للأسطول. وفي نفس الوقت اللي بيبدأ فيه الهولنديين والإنجليز يهاجموا السفن بتاعة الأسطول في المنطقة اللي هي بترسو فيها. الهولنديين هنا بيستخدموا مجموعة من القوارب والسفن الخفيفة اللي كانت تقدر توصل للمياه الضحلة وتناور فيها بسهولة، بينما السفن الأسبانية والبرتغالية كانت ضخمة جدا ما كانتش تقدر تناور في الأماكن اللي المياه ضحلة فيها بالشكل ده. الهولنديين بيجيبوا مجموعة من السفن أو القوارب الخفيفة دي ويملوها بالمتفجرات ويملوها بمواد سهلة الاشتعال،
وبيوجهوا السفن دي في اتجاه الأسطول الأسباني بحيث إن هم يصطدموا بيه ويغرقوه. اللي بيحصل هنا ان السفن الاسبانيه بتقدر تناور وتخرج من الفخ اللي كان منصوب لها ده، ولكن في النهايه المناوره والخروج من الفخ ده بلا خسائر بيكون لها ثمن ضخم جدا. ايوه الاسبان خرجوا من المناوره دي من غير ما تغرق لهم سفن، ولكن على الجانب الاخر السفن بتاعه الاسطول الاسباني تفرقت اثناء خروجها من المنطقه دي، والتفرق بتاع سفن الاسطول الاسباني كان بيجعلها ضعيفه جدا في مواجهه سفن الاسطول الانجليزي. مع تفرق سفن الاسطول الاسباني دي بتكون الفرصه الذهبيه للاسطول الانجليزي علشان يهاجم، وبالفعل الاسطول الانجليزي بيهاجم هنا بمنتهى القوه وبينجح في اغراق عدد من سفن الاسطول الاسباني. الاسطول الانجليزي هنا لما بيهاجم الاسطول الاسباني بيطلق عليه تقريبا كل القوة النارية المتاحة له لحد ما الطلقات والبارود بتاع السفن الانجليزية بيخلص، وبعد كده خلاص بقى الاسطول الانجليزي بينسحب لان هو ما عادش عنده طلقات يقدر يضربها اكتر من كده. ولكن الخسائر اللي بينجح الانجليز في ايقاعها في صفوف السفن الاسبانيه بتكون كبيره. والمشكله الاكبر انه الاسبان هنا بيكونوا ادركوا انه مفيش ادنى فرصه عندهم علشان يقدروا يلتقوا بالجيوش الموجوده في جنوب هولندا، وبكده خطه الغزو الرئيسيه فشلت. ازاي هنقدر نغزو انجلترا واحنا ما عندناش الجيش الضخم اللي موجود في جنوب هولندا؟ القوات الموجوده على متن السفن دي ما تقدرش لوحدها تغزو انجلترا. ومع فشل الخطة الرئيسية بيفكر الأسطول الأسباني في الانسحاب. احنا عايزين نرجع لقواعدنا في أسبانيا. طيب هيرجعوا ازاي؟ الأسبان هنا بيقرروا ان هم يعودوا لأسبانيا عن طريق الدوران حول الجزر البريطانية. ما هو طريق الرجوع من القنال الإنجليزي مقفول، فما فيش عندنا حل غير ان احنا نلف حوالين الجزر البريطانية. ولكن هنا الإنجليز بيقولوا لهم طيب انتوا جيتوا في ملعبنا. السفن الإنجليزية هنا بتنطلق لمهاجمة السفن الأسبانية أثناء دورانها حوالين الجزر البريطانية، وبتنجح بالفعل في أثناء الرحلة بتاعت السفن الأسبانية دي في إغراق عدد منها وإلحاق خسائر ضخمة بها. في النهاية الأسطول الأسباني بينجح في العودة مرة أخرى إلى أسبانيا، ولكن بعد ما بيكون خسر تلت السفن بتاعته. الأسطول الإنجليزي هنا بيكون نجح في تحقيق انتصار ضخم جدا على أسبانيا، ونجح في منع محاولة غزو إنجلترا. ولكن ده ما بيكونش نهاية الصراع ما بين الدولتين. الصراع ما بين الدولتين كان لا يزال مستمر. ايه اللي هيحصل في باقي فصول الصراع ده اللي هنتكلم عنه في الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله. شكرا لحضراتكم، وان شاء الله نكمل كلامنا الاسبوع اللي جاي.